شادو الظل دي حاجة خاصية حلوة أوي في الأوتوكاد، إن أنا أقدر أتحكم وأشوف الظل هيبقى عامل إزاي بقدرات متقدمة جدا عن الأوتوكاد. هنلاقي هنا زرار اسمه شادو، ممكن نقوله شادو أون. بص هتلاقي الشادو ظهر لكل حاجة موجودة، تمام. ممكن نقوله شادو أوف يختفي. طب أنا عايزه أون وعايز أتحكم فيه، جرافيك ديسبلاي أوبشنز، تمام. هاجي هنا أقوله لأ خلالي من ناحية اليمين ونشوف هتيجي ازاي. اهي تمام، ملاحظ جت ازاي؟ لا طب انا عايزه من ناحية الشمال من ناحية كذا زي ما انا عايز. الخيارات موجودة كتير. تمام، عايز الشمس تبقى دي السطوع بتاعها قد ايه، عايز الشادو غامق ولا فاتح زي ما انا عايز، عايز الحدود بتاعت اللوحة تبقى عاملة ازاي، خطوط مخفية ولا لاينز ولا ميكانيكال هيدن. كل الخيارات دي كويسة، بشوف ايه اللي يناسبني منها واشتغل بيها. اهو بقى لون غامق، لان انا هنا اخترت ان هو يبقى ايه غامق عمرو سليم.